السلام عليكم. كما كتشوفوا معنا اليوم ان شاء الله توقعات ديال الماتشات ديال اليوم الثلاثاء. ان شاء الله غنشوفوا ما اقصى، غنحاولوا نشوفوا ونحلوا المباريات كيفاش كيخدموا، كيفاش طريقة العمل ديالهم، وان شاء الله نحط لكم الماتشات القدام وراني فايش خدام عليهم. وكيدخلوا، كاين بعض المرة كيدخلوا بعض المرة ما كيدخلوش. خصكش تقوي بزاف في الماتشات، maximum ما تفوتش 6 حتى 7 الماتشات ولا بغيتي تدخل الورقة. كما كتشوفوا الخوت عندنا هنايا الماتشات القدام، انا نحطهم لكم. هما كيدخلوا، ولكن خصك تلعب ب mise كبير، مثلا 100 درهم 200 درهم، باش الا دخلت تكون انت ربحتي واحد الفريق كبير دخلتي به. يلا حظ موفق للجميع وشكرا لكم. بالمناسبة الخوت ما خصكمش تبقاو تطمعوا بزاف، ومن الاحسن الواحد يبعد من هاد القمر، حيت راه الرجولة راه ما واكل ما والو. والله دير شي حل اخر، قلب على شي حرفة اخرى، فتح شي قناة، طلب رغب في التيك توك، هكاك راه احسن من القمر اصاحبي. صافي جربتي حطك واحد 1000 مرة ما عطاتش، صافي عرفها راه ما عاطياش، راه بلا ما تبقى تطلب وترغب فيها، زعما راه اليوم عاد صداق، ما يمكنش. خصك تلعب بعقلك. ودابا معايا بالعقل، عندك شي 5 دراهم باغي تربح بها مليون، اش بعقلك اخونا؟ او اصلا لا درتي شي projet وخدمتي بمليون راه ما يمكنش يعطيك 10 المليون، مليون جهده خصها تعطيك مليون ونص ل2 المليون. دير شي حل، خدم مع، شوف من احسن صوفي في plan اخر، ما المره ما يخرجكش اصاحبي، بحال تضيع في الخوا الخاوي وصافي. المهم دابا ندوزو نشوفو، ها انتو دابا شوفو معايا دابا بحال استون فيلا تقدر تغلب تقدر تعادل، وفي كلتا الحالتين تقدر تخسر، حيت هذا راه قمر. مثلا بحال ليفربول وباريس سان جيرمان ماتش زوين، انتر حتى هي فيها ماتش زوين، راه حنا مديرينها يا تغلب يا تخسر. والارسنال حتى هي كذلك كاينه ماتشات، ليفركوزن والبايرن ثاني راه ما ساهلينش، راه تعرف راه ال risque. المهم يلا شكرا لكم، وما قمر بالعقل ماشي بالعاطفه. الشمس وقراد على الاقل بجوج يقدروا يماركيو، max خصهم يماركيو. الماتش ديال اتلتيكو وريال مدريد راه مشكل، تقدر تعادل الريال تقدر تخسر، النيل كيبقى عندك الشك. المهم تلعب بالعقل، حيت دابا السامع عليك دايرة تغلب صافي بخير، تلعب واحد 2 الماتشات 3 تدخل عليهم بواحد 50 حتى 100 درهم tranquille.